هبوب الوقت لو هبت على خشابك رياح الغير، دروسك واحمد الخالق ولو تقتل تباشيرك. طعون الوقت افيدها يا غرسه نافخين الكير، محاني هالصدر تصمد اذا طقه ومسامير. نصيحه بالزمان اللي يبذر بالغوى تبذير، واذا ما يعجبك سني تراها تنفع لغيرك. نصحتك احذر الواحد بجيح ويعشق التغيير، اذا احتاجك يجي لمك واذا خلص لقى غيرك. واذا النمام يتصدد بعد ما قال سر كبير، ترى فهم الكرم عنده كلام وسفرته بيرك. واذا ربك يوفق لك امورك وارتفع لك طير، ترى الحسات تتمنى سقوط يرمي بطيرك. واذا الحاره مؤذنها ملا برجاءها تكبير، ترى الرحمن سبحانه يعزك بعد تكبيرك. واذا تزعل واذا تغضب عليك الوالده او جالها تقصير، ترى ربك غضب منك تعجل شوف تقصيرك. واذا الوالد على صوته عليك وخانه التعبير، تراها الاول الاحرص على دعمك وتطويرك. واذا الشيطان في فرضك فرح من كثرة التكرير، كمال الكلم بالمصحف يداوي على تكريرك. واذا جاك السفيه احلم ونفذ منهج التصغير، ترى لا جاوبه كبرك يدل الرد تصغيرك. واذا جاك الغلط برر، ترى بعض الكرم تبرير، يجيك بيوم تتمنى احد يقبل معاذيرك. اذا بالفعل تتمنى حياتك تمتلي بالخير، لزوما تلزم الطاعه وتعطي هالبشر خيرك.